الله أكبر. الله أكبر. 10/12/2012، غارات جوية على الغوطة الشرقية. رابع غارة على الغوطة الشرقية، رابع غارة من جهة عربين، عربين حرستا يمكن، مو هيك؟